جاب لكم البليغة تاع الترك. شوفوا، اصبروا، هاوليك نوريكم باللي هاوليك هادو ما داروا غير ب30,000. اللي مالفين يشوفوا معايا المحل هدايا على بالهم باللي على طول العام يبيع les tenues traditionnelles pour garçons et pour filles، هكذا الملابس التقليدية الجزائرية تاع الاولاد وتاع البنات. عندهم كلش، عندهم même اللباس تاع الختانه، عندهم اللي يحوسوا على دوك البرنوس. حانوت من برا كيفاش تجيكم، يعني باش تعرفوا كي تجوا هنا. رانا في حومه الجواجله هكذا Meissonier، هاي ليك تحبطوا. دوك نفهمكم كيفاش تجيو له يعني plus exactement. donc la façade تاعهم تجي هكذايا كيما راكم تشوفوا، اللون ديالها من الفوق كيفاش مصبوغه ومسطالين من برا السلعه، هاوليك كيما راهو باين معاكم واش كاين قدامه هكذا. هنا رانا شوفوا Meissonier هكذا. هنا رانا شوفوا هاد الطريق هذه هنايا الفوقه principale، ال marché تاع Meissonier، البوسطه تاع Meissonier جاية juste منا. t'avances شوية كاينه la galerie تاع Meissonier، juste en face ال galerie كاينه الحبطه هذه هكذا البنات. donc حقوا شوية، هاوليك donc الحبطه اللي en face la galerie، هاي لي كيفاش تجو تحبطوا، راهو presque يعني هو الاخراني. voilà، باش تخرجوا للطريق التحتانيه تقدروا تاني تجيو من المترو، بالمترو محطة خليفة بوخلفة، تحبسوا خليفة بوخلفة، تخرجوا من المترو تكملوا قبالة. المهم خذوا comme repère البوسطة هكذا باش ما تتلفلكمش. هاي ليك المهم la façade تاع les bodies تاع التريتقات نتاع الدراري تاع les bébés، ها كاملين 20,000. هاوليك كيما راكم تشوفوا، راني نوري لكم في les tickets باش ما تعاودوش تحطوا لي في التعليقات بالليك السلعة مستعمله. ها ما شاء الله، وفيهم les modèles وفيهم les tailles bien sûr. هاوليك تاع بنات وتاع ولاد كيف العادة غير ب20,000، ما شاء الله. 40. شوفوا. 40. les grenouillères تاني même تاع bébé كامل. جديد. كامل سلعه ستير كامل سو كيفاش نقولوا لا سومه وحده. كاع سومة toutes les وحدة، tailles. كاع les tailles. voilà، شوفوا les grenouillères donc يلحقوا من nouveau-né حتى ل 3 سنين 4 سنين ب40,000 بنات ياك. 40. هاكي كيما voilà. بكري. ما تبدل والو. عندي 10 سنين انا نبيع فيها 40. ب40,000، إيه، ما شاء ما الله. ستلهاش. ها شوف شوف، ها شحال شابين، ايه ما شاء الله. سلعه كيما هذه. ما شاء الله، شوف. وعندي هايدي. كاين حتى 3 سنين 4 عندي هذه سنين. velours 50,000 برك. ايه تاع ال velours. هذه اللي ولا دير 100,000 منهم 50,000 la برك. qualité شوف. هاي لك 500 دينار ماركه. 500 دينار velours. وجديدة وكلش. شوف. نبيعو عندنا registre commerce، ما نقدروش نبيعو حاجة قديمة هنا. bien. ممنوع. لا لا، هما tellement شافوا الاسعار ما امنوش. بالي. كيشوفوا 20,000. حنا بالصرف نخدموا la quantité. voilà، قال لك تما سلعه مستعمله. تجو عندنا قد ما السومه تهبط parce que ها. كي نخدموا la quantité نقصوا السومه، هذه هي. يعني خوتي السر تاعنا. partagez le maximum la vidéo. السر تاعنا نشرو l'affaire وندوروا بحاجة قليله ونخدموا la quantité. ونربحوا ال client. la quantité يعني يسمى بزاف. voilà. شغل شنو نخمموا حنا؟ ما نخمموش بحبه ولا انا نخمم ب 1000 حبه، نهضر 2000، 10,000 ما حبه. شاء الله، وال client اللي يجي مرة واحدة يزيد يعاود يولي باذن الرحمن. يدي الفايدة تاعو وحنا ندو الفايدة تاعنا. voilà، donc الناس اللي مالفين يشوفوا معايا المحل هذايا وشراو من عنده ولا راحوا له يحطوا لنا من فضلهم في التعليقات واش رايهم. هذا بالموس ما يتقطعش، هذا garantie. نبيعوا لك هذا sac à dos اللي عندنا، نبيعوا لك بلا garantie. هذا شحال رجعية لي الموديل من هنا 200,000 كاع 200,000. كامل الموديل. هذا الموديل كيما يصرى له garantie، كاع اللي عندي sac à dos ما شاء اللي راهو هنا. شوفي هذا. اه كاين ثاني. garantie، سلعه كامل كما صحيحه. اللي وريت لكم في صحيحه. بداية صحيحه. الفيديو. نسيت تفيقي تشوفي هكذا في التليفون تفيقي له باللي شنو، شوفي السلعة باينة حيه. ما شاء الله، عندنا ثاني هنايا، شوفوا هذه c'est petite robe هذه. عجب راهو هنا شوف كاين عجب. هاد الطابله ثاني راهي رافته ما شاء الله. عجب هنا تعيش. كلشي ب50,000. كلش انا جيت غير قلبي مركز. مدام. السلعة اي pièce رفتيها ب50,000. شوفوا لي. السلعة خير من دراهمها هذه. شوف. هذه صح شوفوا خير من القمجه دراهمها. هذه ثاني، دوك يبدا البرد شوية، شوفوا هاي لك، شحال شوف. شابه، 50,000. شوف. جبت صيبيه لهنا، ها شوف. وحاجه ما شوفي تشبه les اختها. détails، شوفي les détails شباب، سلعه سلعه، شوفي les détails، سلعه ما شاء الله هاي. شوفوا. عجب، لا عجب صيبي، شوفي هذا شوف. شحال كاين فيه بزاف انا تخربيت صيبي خاتم تاع ذهب تلقاه شي ضرب. ما شاء الله، هنا اي حاجة تقلبوا هنايا، اي حاجة لقيتوها في طابله هديه ب50,000. كاين هادوما، شوفوا كيفاش يسميوهم، تاع les bébés اللي يحبوا باش يوكلوا ولادهم ولا تاع كيفاش نقولوا لها. باش كيفاش يسموها تاع les crèches ولا بالك يدومونديو لهم هكذا باش ياكلوا ولا باش يديروا هذوك راحوا لي الاسم البنات. المهم داروا ب 30 الف وعنده فيهم les couleurs اللي خصتها. هاي ليك هنايا كاينه، راني ما شفتهمش من هنايا حباباتي، سمحوا لي. شوفوا راهو عنده les modèles، عنده حتى تاع 100,000 ها. باش كي تجيو لهنا ما تقولوش كيف خديجة قالت لنا ب 30 وانا لقينا. شوفوا كاين تاع 40,000، كاين هذاك تاع السيليكون هاوليك اللي يجي فيه هكذايا كي تلبسيه هكذا من تحت، هذا باش تعلمي الصغير ديالك كيفاش يتعلم ياكل، فهمتوني؟ هذا شحال شباب يتنغسل هايل. الموديل هذا دار 40,000. الموديل هذاك الفوق اللي عنده اليدين تاعو بالصفر هذاك دار 100,000. راكم تشوفوا كيفاش جاي الموديل، وعنده ب 40. المهم من 30,000 وطلع هاك كامل les modèles موجودين وفيهم les couleurs bien sûr. شوفوا لي واش جاب لكم زينة، شوف واش جاب لكم البليغة تاع الترك. شوفوا اصبروا هاوليك نوريكم باللي تجي تصور نزيدو نقصوا لك. هاوليك هادو ما داروا غير ب 30,000. Voilà سيداتي، فيهم اللون الاسود، فيهم ال marron، voilà راني نشوف، وفيهم le bleu nuit. ما على باليش واش هو. Voilà انا شفت ثلاثة الوان، voilà هو قال لك فيهم اربع الوان، ما نعرف. المهم داروا 30,000. هيا حبيت نوري لكم من هنايا اللي مالفين يشوفوا معايا كبيرة دير هاي المحل هدايا، على بالهم باللي على طول العام يبيع les tenues traditionnelles pour garçons et pour filles، هكذا الملابس التقليدية الجزائرية تاع الاولاد ونتاع البنات. عندهم كلش، عندهم même اللباس تاع الختانه، عندهم اللي يحوسوا على دوك البرنوس، كلشي كلشي. هاوليك شوفوا عندهم les robes soirée، les robes kabyles، عنده الكراكو، عنده واسمو la tenue تاع الختانه بالبرنوس، تحبيها بلا برنوس. شوفوا كلشي متوفر عنده. هاوليك لازم برك ديروا نهار وتحبطوا له وتشوفوا كلشي يعني قدامكم خير. او كيما الكراكو فيه اللي يجي فيه السروال نتاع القطيفه وكان يجي فيه سروال مدور. هاوليك كيما راه باين معاكم عندهم la petite taille، je pense هادو واقيلا يبداو من العام والعامين. هادوما فيهم من nouveau-né حتى فيهم من nouveau-né، imaginez واحد المرة كان شوفوا شوفوا الفوق هذاك vraiment صغير صغير صغير، nouveau-né bébé، مازال bébé، تلبسي لها كراكو ما شاء الله. هذا غير حصنيها الا كان لبستي لها الكراكو ديتيها معاك للعرس. خلاص ما نزيدوش نهضروا على les prix، نبيعوا رخيص. شوف. حنا نبيعوا رخيص. هاو السروال من هيك كاع 200، اللي كان يدير 150. شوفوا. حنا نبيعوا رخيص. شوف هاوليك سراول تاع الولاد هاوليك شابين كبار فيهم. كامل كلشي ب 100,000 حتى ل 16 سنه هاوليك. هاو تاع البارا اللي كنتم تحوسوا عليه فيه la taille هاي. تاع البارا كاين في ال noir، كاين في ال vert militaire. هاملي كيفاش يجوا فيهم حتى ل 16 سنة كامل ب 100,000. Après هنايا شوفوا معايا راني حاطه في الدروج، شوفوا راهم مع les travaux. هاملي كام رايحين يسقموا لكم كامل، عندهم étage لتحت هذا وين بداو يخدموا فيه. شوفوا راهم مع les travaux، راهم داروا شوية الجهة اللي من هيك. دوك نروح نوريكم واش راهم حاطينه. ربي يبارك. شوفوا راهم بداو يستفوا الحالة هنايا. شوفوا لي شوفوا ما شاء الله. شوفوا les ensembles هادو تاع الشتا، ربي يبارك. هذا 190 الف l'ensemble. شوفوا شحال شابين بال gilet تاع البنات. شوفوا عندهم، شوفوا المهم هي على كل حال بلا ما نقول لكم الاسعار، عندهم اسعار ما تامنوش عقلكم كما نقولوا، محال تلقاوهم جهة واحدة اخرى. Vraiment انا سميتو محل الزوالي، هو ماشي داير شتو la plaque ما عندوش. انا اللي عاد نقول محل الزوالي، محل الزوالي بقات فيه ديك التسميه. هاوليك اللي كنت نهضر لكم عليهم، اللباس تاع الختانه ولا tenue algéroise même العرس هكذا ولا لوليدك ولا. شوفوا يبداو من nouveau-né وطلع. هاوليك كاين اسمه هكذايا، شوفوا تاع القبايل ما شاء الله. شوفوا هنايا كاين اللي في ال doré، اللي في l'argenté، كاين هذوك اسمهم لا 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 الاقمصة هذوك اللي كيف يسموهم تاع الختانه تاني disponible. كاين البرنوس. شوفوا la tenue تاع الشاويه تاع بنات صغار، قلت لكم traditionnel vraiment معروفين به على طول العام عندهم. شوفوا هذه la tenue kabyle شحال شابه، vraiment صغيرة هذه même pas عام، هذه vraiment صغيره. شوف هاوليك من هاد الجهة هاوليك كيما راه باين معاكم كيف تشوفوا les robes kabyles، كاين حتى يعني شوف adulte هادوما. شوف شوفوا les modèles ما يخلصوش. شوفوا les robes kabyles vraiment عنده فيهم des modèles بزاف. شوفوا لي كيما هذه دارت 200 الف هذه الصفرا. شوفوا شحال شابه يا ملي، شوفوا شحال شابين هادوما صغار. المهم شوفوا السلعة هذا وين راهم يسقموا في الحاله. هاوليك مازالت السلعة كاملة في الساشيات. هاوليك كيما راكم تشوفوا معايا تاني هاد الانواع تاع الطربوش كاملين disponibles عندهم. Donc اللي خصتها اي حاجة هاوليك راهم disponibles، غير بالصرف، صدقوني غير بالطرف، صدقوني غير بالصرف. هاوليك كيما راكم تشوفوا، هاوليك حتى berbère كاين. هاوليك شوفوا les tenues. شوفوا les caftans pour filles، هامليك القفاطن تاع البنات، عندهم سلعه. شوفوا ما شاء الله، تجوا تقلبوا على كل حال، كل واحد و le goût ديالو bien sûr، وتشوفوا les prix باذن الرحمن ما كوش رايحين تلقاوهم جهة واحدة اخرى، صدقوني. مثلا اللي حبت واللي شاطرات يعرفوا كيفاش يواسيو يخطفوا كما نقولوا على البكري. كاين الناس اللي دركا صدقوني الشاطرات يخطفوا تاع العيد من درك. شوفوا هاد l'ensemble شحال شوف simple، شوفي لا فيه jupe، شوفوا فيه la jupe. شحال دار هذا؟ ماشي حاط السومه، بصح vraiment تلقاوه vraiment pas cher. شوفوا تاني كاين هكذا عنده هادي ما على باليش محطوط 360 l'ensemble كامل حتى بال sac ديالو. شوف في حتى ال sac، هاولي كيفاش يجي l'ensemble. هادي normalement تندار وتتنحى، voilà c'est une broche. شوفوا فيه الداخل، شوفوا شحال pièce le sac، واحدة زوج ثلاثة plus la jupe، او حط 360، mais جاب لي ربي روح حطهم encore moins cher. شوفوا فيه هاد l'ensemble، شوفوا تاني فيه الفوقه في ال marron، شوفوا تاني كاين هكذا. تجيو وتشوفوا هكذا. دوك انا نتصور لكم هكذا خفيف خفيف، بصح نتوما تزيدوا تجوا وتشوفوا. المهم وكما راكم تشوفوا كامل طوابل طوابل تلقاو فيهم السلعة ربي يبارك، وتقلبوا على بالكم محال نوري لكم كل حاجة parce que حاجة ما تشبه لختها. هاوليك وكما قلت لكم السلعة كاملة جديدة كاملة بالتيكيات نتاعها بالصرف، غير بالصرف، وانتم كسيتوا وليداتكم ونحيتوا problème كبير من ريسانكم. المهم بهذا وصلنا الى نهاية الفيديو، ان شاء الله برك نكون نفعتكم بها، ان شاء الله تكون عجبتكم. الى عجبتكم ما تنساوناش ال j'aime، الدعم ديالكم، اكتبوا لي في التعليقات اي حاجة حبيتوها، اي حاجة خصتكم، نعمل المجهود ديالي ما باش بيا اليوم، المجهود ديالي باش نلبي لكم طلباتكم. خواتاتي خاوتي نتوما ثاني مرحبا بالجميع. السلام عليكم.